السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد ياسين المساري من جديد. دابا وصلنا الجزء الثالث ابيسود 3. واخا الدراري، دابا في الفيديو الاول تعرفنا على جروب سيميتري، كان عبارة عن تقديم الفيديو الاولاني اللي تعرفنا فيه على الجروب سيميتري، وشفنا واحد الحالة خاصة فاش كيكون او ايفيني، كيكون عندنا لي جروب دي بيرميتاسيون لي زابليكاسيون بيجيكتيف كنقدر انا نحسبهم، وشفنا واحد ديمونستراسيون باللي اس اي مين دو لا composition des applications et un groupe من واحد ديمونستراسيون عليها، والله على ما نقول شاهد. وموراها الدراري شفنا الكاردينال اس ان شحال هو اللي قلنا هو ان فاكتوريال. ان فاكتوريال معناتها ان ان مضروبه في ان موان زان مضروبه في ان موان دو مضروبه حتى كتوصل لعدد واحد. صافي الدراري، هادشي هذا اللي كاين. دابا كنت وقفت فاين؟ كنا وقفنا في نوسيون اي اكزومبل. دابا عاد غادي نشوفو داكشي كيفاش الديكور ديالو، لي زيكزومبل لي نوسيون الرومونس. يلا الونينه الدراري تطلق لا فقره سقيتوها ولكن فيها شويه الخدمه. وبالنسبه للناس اللي كيقراو في الداخل عرفتوا شنو هي الداخل؟ هي جهه كازا مراكش كدا. دونك هادوك الجامعات الاساسي ديالهم كيركزوا لهم على هاد جروب سيميتري. اما بالنسبه للبروف فراحي اللي في مدينه تطوان ما كيركزش على هادشي هذا. المهم كل واحد والنظره ديالو. المهم الدراري هادشي هذا اللي كاين. دابا بالنسبه للناس ديال الداخل خصكم تركزوا معايا مزيان، واصلا كاملين بكم خصكم تركزوا بوركي هذه فقره مهمه بالنسبه اللي غيقراو الشيني. صافي الدراري، يلا نبداو باول حاجه نوسيون اي اكزومبل. كلشي كتجبروه لفوق الراس. واخا الدراري قال لك ديكري دابا هنا الدراري شنو غادي نتعرفوا على داك لي نوسيون، يعني كيفاش غادي نكتبوا واحد ابليكاسيون. صافي قلنا حنا او ديالنا هي من واحد حتى ان، يعني انا لي زيكس ديالي هي واحد جوج ثلاثه اربعه حتى ان. صافي الدراري نبداو ديكري اون بيرميتاسيون. نشوفوا كتابه كيفاش كتكتب واحد بيرميتاسيون. شنو هي بيرميتاسيون؟ هي ابليكاسيون بيجيكتيف. كيفاش كتكتب ابليكاسيون بيجيكتيف؟ équivaut à donner les images de chaque ما عرفتش واش دو شاك حيت انا في التليفون هنايا ما مصورهاش مزيان. دو شاك المهم شي حاجه ايون دو 1 à 1. nous notons donc f par داكشي سيتو ما كيبانش هنا، يعني واحد اف ديال واحد جوج اف ديال جوج ان. شوف انا نشرح لكم الشيء هذا مزيان. لاحظوا معايا الدراري، حنايا عندنا واحد ابليكاسيون. الوغ ديك ابليكاسيون شنو هما لي زيكس ديالها؟ لي زيكس ديالها هو واحد و جوج ثلاثه و اربعه حتى ان. اذا في لونسوم داغيبي اش غادي يكون الصور ديال من ديك الواحد حتى ان، يعني يكون عندي اف ديال واحد اف ديال جوج اف ديال ثلاثه و اف ديال اربعه. اذا هذه هي الابليكاسيون. هاد الابليكاسيون كتمتاز بلي زيكس وكتمتاز كل اكس عنده الصوره ديالو. يعني ان هاد الكتابه هذه خصنا في عباره عن نوسيون ديال لي ماتريس، يعني بحال غنستخدم ديك الكتابه ديال لي ماتريس. صافي الدراري، يعني غنجيب واحد الماتريس لي زيكس ديالي هو واحد جوج ثلاثه اربعه حتى ان، غادي نكتبهم بداك الترتيب غنكتبهم واحد حتى ان. وموراها نبدا شحال الصوره د واحد ديك ابليكاسيون نتحسن نكتب لها اف ديال واحد، عاوتاني نجي جوج اف ديال جوج ثلاثه اف ديال ثلاثه اربعه. هذه هي الكتابه، يعني كنعبر على ديك ابليكاسيون كامل حيت اصلا ديك ابليكاسيون هما لي زيكس ديالك ولي زيكريك ديالك هما الصور. صافي هادشي هذا اللي كاين. يعني انا عندي واحد الماتريس بحال الشغل ديال الماتريس غادي نكتب لي زيكس ديالي كاملين ومن تحت منهم كل اكس عنده الصوره ديالو، يعني اف ديال واحد اف ديال جوج اف ديال ثلاثه حسن اف ديال ان. عاوت غادي يجي مثلا واحد بيرميتاسيون اخرى، مثلا نفترضوا ان هي الجي. عاوت غنجي لي زيكس ديالي ما كيتبدلوش، كيبقى واحد جوج ثلاثه اربعه، غير كيتبدلوا كل عدد كيتبدلوا لي زيكريك ديالو. بحال مثلا واحد غتكون عنده جي ديال واحد جوج جي ديال جوج ثلاثه جي ديال ثلاثه وكذلك. صافي الدراري، اذا بيرميتاسيون كنعبروا عليها عباره عن ماتريس بحيث الفوق كيكونوا لي زيكس والتحت كيكونوا الصور ديال ديك اكس، يعني ديك واحد جوج ثلاثه بالداله اف. صافي الدراري، هادشي هذا اللي كاين. دابا موراها شنو عندنا؟ باغ اكزومبل لا بيرميتاسيون دو اس 7 نوتي. غناخذوا حنا واحد بيرميتاسيون د اس 7. شنو اصلا بلاتي فاش كنهضر على اس 7 معناتها ان او ديالي شكون هي واحد سانغلوطون د واحد جوج ثلاثه اربعه خمسه سته سبعه. و اس 7 شحال من ابليكاسيون فيها بيجيكتيف، شحال من بيرميتاسيون فيها؟ 7 فاكتوريال. 7 فاكتوريال هي 7 في 6 في 5 في 4 في 3 في 2 في 1. وعطيني كالكيلاتريس تحسب. صافي الدراري، هذه شحال فيها ابليكاسيون بيجيكتيف. دابا حنا ناخذ واحد ابليكاسيون، يعني ناخذ واحد بيرميتاسيون من اس 7 على الشكل التالي.
غناخدو لي زيكس هما من 1 حتى 7، وكل من 1 حتى 7 غنعملو الصوره ديالو. بحال دابا حنايا عطيناكم واحد اكزومبل، هادي واحد بيرميتاسيون اس 7. بحال دابا واحد كتلاحظوا من تحت منها 3. شنو معنى واحد من تحت منها 3؟ معنى ان اف ديال واحد هي 3، و اف ديال جوج هي 7، و اف ديال 3 هي 5، و اف ديال 4 هي 4، و اف ديال 5 هي 6، و اف ديال 6 هي 1، و اف ديال 7 هي جوج. اذا هاد بيرميتاسيون يعني هاد ابليكاسيون اللي خديناها ها كيفاش كتعرف. صافي الدراري، يعني ها هو انت حاس كيترجم لك كيقول لك يعني كديفيني باغ اف ديال واحد هي 3 كذا كذا. هذه انا قلت لكم، وكتلاحظوا بليها راه ابليكاسيون بيجيكسي. علاش الدراري؟ حيت كتلاحظوا لي زيكس اللي عندي فوقي كل اكس عنده ايكغيك ديالو لتحت، وديك لي زيكغيك بحال مثلا على سبيل المثال مكتبرش العدد واحد الصوره ديالو هي جوج مثلا، ولا العدد 3 الصوره ديالو هي جوج. نو، كتجبر كل عدد لتحت ما كيتعاودش، يعني كتجبر كل عدد كيخالف اخر. صافي الدراري، يعني هذه كتميز بالمميزات، ماشي كتميز، راها ابليكاسيون بيجيكتيف. صافي الدراري، هادشي هذا اللي كاين. انا انت حسب ما كيبان لي شي وكيقول لك الدراري بلاتي الدراري نوقف هاد اللعيبه هادي باش ندوز لباج اخرى. كيبغي شي تيقلب ثقيل. المهم خصني نخرج من جديد برك اني في هاد الفيديو هادو كنحاول ما نمونطاجيش، يعني كنعطيكم فيديو ناتورال طبيعي. صافي كنعطيكم اللي كاين كنعطيه لكم بلا ما كنبقى نمونطاجي فيه ونقطع وكذا. صافي برك كيفاش كتبقى تقطع كتبقى تلاخر كتبقى تعطل. دونك صافي نبقى ننزل لكم هيدا واخا نخرج على الموضوع نشيرو. صافي الدراري، دابا الدراري ناسي نزيدو نطولو شويه. واخا الدراري دابا ليليمون نوتر دو غروب اي ليدونتيتي اي دي بور اس 7 سي دونك. قبيله شي نقول لكم الدراري قلنا الاليمون نوتر شكون هو الايدونتيتي. والايدونتيتي باش كتميز ان مثلا ناخذ مثلا نفترضوا ان الايدونتيتي شنو هي الايدونتيتي؟ مثلا ايدونتيتي بحال الداله، بحال مثلا دابا عندك بيرميتاسيون اسمها اف دو اكس يعني اف. كاين واحد ابليكاسيون، كاين واحد ابليكاسيون اخرى مثلا سميتها جي، كاين واحد ابليكاسيون سميتها اش، كاين واحد ابليكاسيون سميتها دبليو في اكس. الايدونتيتي الاليمون نوتر كنرمزوا له باي دي، يعني حتى هو فونكسيون بحالو بحال اف، حتى هو كي عنده مميزات ديالو. يعني بحال طلع نعملوا اف كنعملوا اي دي. فيما شفتوا هاد اي دي معناتها انه هو الاليمون نوتر. وكيفاش كيتحسب؟ اي دي ديال واحد هو واحد، اي دي ديال جوج هو جوج. هادي قبيله قلت لكم بلي الصوره ديال كل اليمون كيبقى هو نفسه. اي دي الواحد هو واحد، اي دي ديال جوج يعني معنى الايدونتيتي الواحد هو واحد، ايدونتيتي جوج هو جوج، ايدونتيتي 3 هو 3، حتى الايدونتيتي 7 هي 7، ما كاين حتى تغيير. يعني هذا كيفاش غادي نعبروا عليه؟ عبرنا واحد الماتريس من 1 حتى 7، واحد هو واحد، جوج هو جوج، 3 هو 3، 4 4، 5 5، 6 7 7. هذا هو الديكور ديال الاليمون نوتر، يعني هو داك ابليكاسيون اللي غتكون ايدونتيتي يعني ما كتمثلش حاجه. صافي الدراري، هادشي هادي الي فاسيل دو كالكولي لا كومبوزي دو permutation f et g avec cette notation. يعني الدراري دابا ايدونتيتي حنا شفناها، يعني هاد الايدونتيتي اللي وريتها لكم دابا هاد الماتريس هذا راه كيتسمى هو الاليمون نوتر في الاخر ديال البيرميتاسيون ديال لي زابليكاسيون بيجيكسي. دابا الدراري غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوا الكومبوزي جوج دو بيرميتاسيون، يعني كيفاش كنحسبوا الكومبوزيسيون يعني مركب جوج د الدوال. صافي الدراري، واخا غنبداو اف. عطيناكم مثال هنايا اف يعني اف على شكل واحد، الصوره د واحد هي 3 وجوج هي 7 و3 هي 5 و4 هي 4 و5 الصوره ديالها هي 6، معناتها ان اف ديال 5 هي 6 واف ديال 6 هي 1 واف ديال 7 هي 2. وغناخذ واحد بيرميتاسيون اخرى اس 7 اللي هي كتكتب على شكل التالي هي الجي، واللي هي الصوره د واحد يعني الجي ديال واحد هي 4 والجي ديال جوج هي 3 و3 هي 2 و4 هي 1 و5 هي 7 و6 هي 5 و7 هي 6. صافي الوغ جيرو اف دابا غادي نحسبوا جيرو اف. دونك الدراري جيرو اف نحسبوه بواحد الطريقه، يعني بحال نقول لك كيخرجوا لنا فيها 3 سطور، ولكن حنا البيرميتاسيون ديالنا كيكونوا فيها غير 2 سطور، فوق كيكونوا لي زيكس وفوق كيكونوا لي زيكريك. هنايا الدراري غادي يخرجوا لنا 3 سطور، ومورا السطر الوسطاني غادي نمسحوه وغادي يبقى لنا غير فوق لي زيكس وفوق لي زيكريك. صافي الدراري، يلا بداو معايا. غنبداو جيرو اف. شكون اللي مداخل؟ دونك الدراري اول حاجه باش نتفقوا عليه الفوقي كيكونوا عندي لي زيكس، يعني كيكون عندي 1 2 3 4 5 6 حتى 7، حنا خدامين في اس 7. الفوقي ما كيتبدلش الدراري، كيتبدل لي تحت لي زيكريك. صافي واخا شكون اللي عندي الفسطان؟ عندي جيرو اف.
شكون اللي في الوسط اف، اذا غنبدا باف هي الاولانيه. واخا واحد، شكون الصوره د واحد؟ اف ديال واحد شحال هي 3. اف ديال جوج شحال هي 7. اف ديال 3 شحال هي 5. اف ديال 4 شحال هي 4. اف ديال 5 شحال هي 6. اف ديال 6 هي 7 هي 1. و اف ديال 7 هي 2. مزيان، هاد 9 واضحين. دابا الدراري داك السطر الثاني كيرجع هو اكس بالنسبه للجي، يعني هذا كيرجع كيمثل لك هو لي زيكس بالنسبه للجي. اذا دابا صافي، دابا نسى السطر الفوقاني، دابا غادي ندوز للسطر الثاني. السطر الثاني هو اللي كيمثل لك لي زيكس بالنسبه للجي، يعني ان 3 شحال الصوره ديال 3؟ ها هو السطر الوسطاني. دابا انا كان السطر الفوقاني الاولاني نساوه، دابا نهضر على السطر تحت الوسطاني هذاك هو اللي كيمثل لنا دابا اكس، ولكن بالنسبه للجي، يعني ان 3 غادي نمشي للجي وغادي نشوف شحال الجي ديال 3. رجع للجي 3 الجي ديال 3. دابا رجع نجي الماتريس ديال الجي، يعني عندي 3 ومن تحت منها عندي 2، يعني ان الجي ديال 3 شحال هي 2. اذا انا كنجي لداك الماتريس ديال جي غو اف وكنكتب من تحت 3 هي 2. عاوز كنرجع 7 شحال الجي ديال 7؟ عاود كنرجع للماتريس ديال الجي وكنشوف شحال صورة 7. صورة 7 هي 6. عاود صورة 5 بالجي هي 7، والصورة ديال 4 بالجي هي 1، و 9 هي 5، و 1 هي 4، و 2 هي 3. اذا هنا خرجوا لي 3 السطور. مورا شنو كنعمل؟ السطر الوسطاني كنمسحو، حيت هذاك عبارة عن واحد الطريق اللي دوز به باف باش كيبقى لي تحت جي غو اف. صافي الدراري. اذا دابا شنو غادي عطيني 1 2 3 حتى 7، وغتبقى لي تحت 2 6 7 حيت الوسطاني مسحتو، غيبقى لي غير تحت. ديما كنقولوا عندنا لي زيكس من فوقي وعندنا لي زيكريك من تحت، يعني الصور. صافي الدراري. اذا غيبقى لي 1 2 3 4 5 6 7، ومن تحت يكون عندي 2 6 7 1 5 4 3. غير الدراري هنايا صافي هادشي اللي كاين الدراري. هذه هي جي غو اف. باش تاكدوا بلي لي بيرميتاسيون ني با كوميتاتيف، يمكن لكم الدراري يعني الكومبوزي دو بيرميتاسيون ني با، يعني لا كومبوزيسيون دي بيرميتاسيون ني با كوميتاتيف ام لي زابليكاسيون ني با كوميتاتيف. احنا حسبنا جي غو اف، كيمكن لك الدراري باش تحسب اف غو جي بهذه الطريقه هذه. شكون اللي داخل دابا في هذه اللحظه هذه اللي قلت لكم اف غو جي؟ ندخل هو الجي، اذا غنجيب الماتريس ديالي غنكتب فوق الوحدات ولتحت غادي نبدا بالصور ديال الجي، يعني شحال الجي ديال 1 شحال الجي ديال 2 الجي ديال 3. يخلق لي السطر الثاني، ومورا داك السطر الثاني هذاك هو اللي كيمثل لي زيكس بالنسبه لاف. عاوش غادي نبدا اللي خرج في السطر الثاني غادي نرجع لاف ونبدا نشوف الصور ديالو، ومورا غادي نمسح الوسطاني يبقى لي غير الفوق والتحتاني. وغادي تاكدوا بلي بيرميتاسيون جي غو اف اللي خرجت لكم راه ما كتساويش البيرميتاسيون ديال اف غو جي، وتما غادي تاكدوا بلي الكومبوزي ديال لي زابليكاسيون وبالضبط الكومبوزي ديال البيرميتاسيون راه ني با كوميتاتيف. من هذا كنستنتجوا ان SN menu de la composition des applications est un groupe ولكن نو ابيليا نو كوميتاتيف. صافي الدراري هذه مهمه. اذا هانتوما دابا تعلمتوا كتعلمتوا الكومبوزي دو زابليكاسيون كومبوزي دو بيرميتاسيون كيفاش تحسبوها. دابا الدراري غادي ندوزو للانفيرس، يعني الاليمون سيميتري. ناخذ حنا على سبيل المثال اف ديالنا هي من 1 حتى 7، والصور ديالها هي 3 3 7 5 كذا. الوغ شنو هي اف موانزا؟ اف موانزا الدراري هو مقلوب، يعني الدراري من فوق كيكون عندنا لي زيكس ومن تحت كيكون عندنا ايكغيك. دابا الدراري في اف موانزا هو ان ديك لي زيكغيك كطلعوا من الفوقي وديك لي زيكس اللي كانوا فوقي كتهبطوا من تحت. صافي اصلا هذا هو الديفينيسيون ديال الابليكا ديال لا ريسيبرو. يعني الا كان عندك اكس كيمشي لايكغيك كيرجع عندك في اف موانزا هو ان من ايكغيك كتمشي لاكس. صافي الدراري، يعني انني انا عندي 1 2 3 4 5 6 حتى 7، هادو كيهودوا لتحت، و3 7 5 4 6 1 2 غادي يطلعوا لفوقي. صافي هادشي عليك، يعني اف موازا ترجع هي 3 7 5 4 6 1 2 ولتحت 1 2 3 4 5 6 7. غير حنا الدراري الفوقي ديما كيكون عندنا مرتبين باش كيديونا واحد النظره مزيونه، ما كيأثروش بحال قلبتيهم بحال خليتيهم هذاك ما كيأثروش. ولكن الدراري حنا ديما كناخذهم 1 2 3 مرتبين باش كيعطيونا الدراري واحد المنظر مزيون. صافي الدراري باش كيبقى حنايا العينين ديالنا على ابليكاسيون كيفاش عامل. اذا دابا الدراري غادي نرتبوا الفوقانيين، يعني غادي نرجعوهم هما بهذا الترتيب واحد ديال اف موازا ب 1 2 3 4 5 حتى 7. ولكن الدراري ما تنساوش هو ان كل عدد غتخلي له ديك الاليمون اللي متحت منه. على سبيل المثال غنبدا بالعدد الواحد، العدد الواحد رجع عن اف موازا واحد، شكون كان من تحت منها؟ كان من تحت منها 6. اذا انا فاش غادي نكتب اف موازا ديالي ونجي نرتبها من الواحد نخلي لها ديك 6 ديالها من تحت منها، ماشي تعمل
واحد وتعمل شي من تحت منه شي رقم ما نعرف منين جبته، نو كتخليه في اف موان 1 ديالو. واحد عندك من تحت منه 6 تخلي لها 6 ديالها، عاود ترجع عند جوج من تحت منه 7 راهي في اف موان 2، جوج من تحت منه 7 غتخلي لها 7 ديالها صافي. هادشي اللي كاين. اذا هذه هي اف موان، يعني كتقلب وراك كترتب صافي. هادشي اللي كاين صافي الدراري. اذا هذه هي اف موان صافي. دابا الدراري وصلنا الفيديو 15 دقيقه، كنتمنى يكون هادشي هذا واضح ومفهوم، باش في الفيديو اللي مورا هذا غادي نشوفوا لي جروب ديال اس 3، يعني نشوفوا بحال اكزومبل اس 3 صافي الدراري، يعني نشوفوا لي زابليكاسيون لي بيرميتاسيون اللي فيه كامله صافي. دونك كنتمنى يكون هادشي هذا واضح ومفهوم، وكنحاول الدراري نعمل لي الجهد ديالي كامل باش نوصل لكم اي فكره، يعني ما نخلي لكمش الغموض. علاش الدراري انا كنطول بوركي فاش كنطول كنحاول نعطي فرصه لديك الناس اللي ما فاهمينش مزيان، فهمتوني كيفاش؟ يعني ماشي الناس كامله غادي تفهم، علاش انا الهدف ديالهم التطوير. بزاف ديال الناس كيقولوا لي علاش كطول، علاش كتضيع الوقت كذا كذا. انا الدراري يعني فاش انا كنطول كنحاول نوضح كلشي، يعني ما كنخل يعني تخيل بعض المرات كنعاود الهضره جوج المرات 3 مرات، ماشي علاش انا كنعاودها ليه شي حاجه، نو كنعاودها باش حتى ديك الناس اللي ما شبروهاش مزيان او اللي فلتت لهم الهضره ديالي ما سمعوهاش، كنحاول نزيد ناكد عليها. هادشي هذا اللي كاين الدراري. كتمنى يكون هادشي هذا واضح ومفهوم، واللي فهم يشجعنا بديسلايك. يلا الدراري نشوفكم في الفيديو اللي مورا.